السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا مزيانين وفي تمام الصحة ان شاء الله. وكي دايرين مع الادخار؟ كاين شي توفير؟ كاين شي تحكم في الميزانيه؟ تحكم في المصروف؟ ضابطين الامور ديالكم؟ اليوم غادي نشوفوا واحد السيد salaire ديالو مليون، 10000 درهم، كاري ب 2100 درهم، رب اسره، مجوج وعنده واحد البنيته، الله يحفظها ليه يا ربي وتصلحها. عنده واحد الكريدي ديال الطوموبيل 2300 درهم، الويفي، الضو، الماء، l'abonnement 600 درهم، l'école ديال بنتو 1000 درهم، 1000 درهم، transport 600 درهم، تكاليف ديال الغداء في الخدمة 400 درهم، مجموع المصاريف الثابتة 7000 درهم، كتبقى ليه 3000 درهم مصروف ديال الدار. وبالنسبة للطوموبيل، كريدي من بنك تشاركي ودايرها للزياره، دار العائله، شي خرجه، كيوصل بها الزوجة والبنت المدرسة اربعة المرات في اليوم. قال لك المشكل اللي عنده هو الادخار صفر، ما كيشيط له حتى شي حاجه. شي حل باش يوفر au moins شي حاجة للشهر؟ قبل ما نشوفوا الحل، كنتمنى المستمعين الراقيين اللي كيسمعوا لينا ومهتمين بهاد المواضيع ديالنا اللي كنطرحوا لكم، ديروا لنا واحد abonné، واحد like، باش القناة ديالنا ان شاء الله تستمر وتفعل. راه مازال دابا حنا غير كنحاولوا نفعلوا القناة باش ان شاء الله يشوفوها، المحتوى يطلع ويشوفوه ناس اخرين. نخليكم دابا مع التحليل. السلام عليكم. alors بالنسبة لهذا الاخ هذا، الصراحة ال salaire عنده 10000 درهم، يعني salaire متوسط مزيان. عنده تقريبا، انا كاع المصاريف اللي شفتها عنده، يعني الكرا كاري بثمن زوين، عنده الانخراط والهاتف والويفي، يعني داكشي raisonnable حتى هو 600 درهم، المدرسة ديال البنيته 1000 درهم حتى هي raisonnable، الغدا 400 درهم raisonnable، بقات المصاريف ديال الدار حتى هي 3000 درهم، c'est très très raisonnable. يعني السيد vraiment كيجري هادشي كامل مزيان. المشكلة اللي بانت لي عنده vraiment كبيرة هنا بزاف هي ال transport. من كنقول transport، يعني كندوي على ان عنده كريدي ديال الطوموبيل ب 2300 درهم. 2300 درهم، يعني عنده الكريدي ديال الطوموبيل فايت الكرا ديال الدار، ce qui est énorme. وعاد عنده النقل العام اللي هو 600 درهم، يعني عنده هو في ال transport تقريبا نقولوا 3000 درهم، 2900 درهم، 3000 درهم في الشهر، اللي هي تقريبا ثلث ديال ال salaire ديالو كيمشي ليه في ال transport. راه ما يمكنش ان الثلث ديال داكشي اللي خدام عليه كيمشي لك هباء منثورا في ال transport. ال transport راه خصك تنقص منه ضروري. الحلول ديال انك تنقص من ال transport سهله. الحل الاول هو انك انت تقرب من الخدمة ديالك. كاري في هذيك المنطقة بهذاك الكرا، غادي تقلب على نفس الدار بنفس المواصفات و idéalement بنفس الثمن، وتسكن حدا الخدمة ديالتك وتحيد هذيك 600 درهم. الحل الثاني انك تحيد ال transport ديال الدريه، يعني تحيد هذاك الكريدي ديال الطوموبيل. هذاك هو اللي انا بالنسبة لي خصك تخدم عليه بزاف، لانه vraiment énorme، 2300 درهم في الشهر بزاف. انك تحيد هذيك الطوموبيل، soit تاخذ طوموبيله ما صغر، خفيفة شويه، والمصروف ديالها نقولوا على في متناول اليد، والبنيته تسكن حدا المدرسه، تسكن حدا المدرسه. يعني نتوما تحاولوا تسكنوا، soit تبدلوا، تقلبوا ليها على مدرسه حدا الدار ديالكم الا كان ممكن. بغيتوا تبقاو في هذيك المدرسه، نتوما اللي غادي تحاولوا تقربوا للمدرسة الا ممكن. المهم ضروري خصكم تخدموا في هاد ثلاثة النقاط، ان ما بين العمل، ما بين المدرسة ديال البنت، وما بين الدار، خصكم هادو تقربوهم على بعضياتهم بثلاثة بهم، باش تقدر تنقص من ال transport وتحيد عليك هذيك الطوموبيل اللي واكله لك بزاف من ال salaire ديالك. شوف، المصروف بصفة عامة ديال ال transport ما خصوش يفوت 10%، maximum 10% من ال salaire ديالك. يعني حنا في الحالة ديالك 1000 درهم حتى نقولوا 1500 درهم الا كانت عندك طوموبيل، 1500 درهم في الشهر كتقضي بها الامور ديالك كاملين، ما بين المازوت ديالك، ما بين الاصلاحات، ما بين هادي، وتحاول تصغر المسافه. وشحال ما قدرتي تخدم بال transport en commun، لا عندك شي covoiturage، شي صاحبك تمشي معاه. نفس الشيء البنت، لا كاين شي جيران توانس معاهم، مشيو مع بعضياتهم. المهم نقصوا من ال transport ومن المصاريف ديال ال transport. هذه ضروري خصكم تخدموا عليها، ما تفوتوش 1500 درهم انا بالنسبة لي في ال transport للعائلة كامله. يعني الخلاصة في الاخر، انا بالنسبة لي الصراحة خويا راه عندك كلشي مزيان، زعما ما عندي ما نقول في ال salaire ديالك مع المصاريف ديالو. الحل الوحيد انك تقدر تخرج الادخار هو انك تنقص ال transport وتحيد منه. في نظري انا هاد 2900 اللي عندك انت اليوم في ال transport، لا قسمتيها على جوج، رديتيها مثلا واحد 1500، راه facilement facilement تخرج 1400 عندك في الشهر. 1400 اللي جمعتيها راه عندك تقريبا في العام راه واحد. نقولوا حنايا غير 14 15000 درهم مثلا، نقولوا 15000 درهم في العام. الله يجعل البركه، الله يجعل البركة كبدايه، وان شاء الله انت حاول تخدم من بعد على ال salaire حتى هو تزيد فيه، ولكن هذه كبداية بالنسبة للعائله. راه عندك انت المسؤولية ديال العائله، الله يعاونك عليهم. يعني voilà، حاول تشيط هاد ال 1500 اللي قلت لك ضروري تخرجها في الشهر عن طريق انك تنقص من ال transport. والسلام عليكم. كنتمنى هذا التحليل يكون عجبكم ويكون هذا الشخص ان شاء الله يستافد منه. وعافاكم ديروا لنا واحد like، واحد abonné، ما تنساوش المستمعين الراقيين اللي كيسمعوا هذا النوع من المواضيع. وكتبوا لنا في التعاليق اللي عنده شي ميزانية باغي نقسموها ليه مرحبا به، ولا عندكم شي مواضيع اخرين ولا شي راي اخر على هذا التقسيم كتبوا لنا حتى هو في التعاليق، باش ان شاء الله باش كلشي يستافد. وحتى اللي عنده salaire بحال هكا تقريبا 10000 درهم وعنده هاد المشاكل يقدر يستافد من هذا الفيديو. الى موضوع اخر ان شاء الله، السلام عليكم.